شهادة التعليم المتوسط ونجحت، ديت المعدل 15، وبزاف صحابي اللي نجحوا وكاين اللي ما نجحوش، ونتمنى نجاح لكل تلاميذ. جينا نفرحوا زميل في الفن في المسرح بمناسبة نجاحه للتعليم المتوسط بمعدل ما شاء الله. إن شاء الله نتمنى له الفرحة ونتمنى له النجاح في والحمد لله النتيجة كما اللي حلمت بها، الحمد لله فرحت والديا، واليوم درت احتفال عظيم. هذا كلشي بفضل امي اللي نشكرها بزاف، نحييها من هذا المنبر، ربي يحفظ ماما ويموت عليها. مبروك، الله يسخر. والعقبه للباك ان شاء الله بواحد la moyenne تاع 18. ها؟ اليوم حضروا لها ان شاء الله. بالنجاح تاع ونيس يربح ال brevet. اليوم كيما راكم تشوفوا جينا نفرحوا مع ونيس الفنان تاعنا parce que ربح ال BEM معدل شباب بزاف 15، ونتمنى له ان شاء الله المزيد من النجاح والتألق في الدراسة تاعو وفي المشوار ديالو ان شاء الله. راني فرحانة اللي ربح ال brevet، نتمنى ان شاء الله الفرحة تاع الباك وشرفنا، وني فرحانة به بزاف، الله يخليه لنا. اليوم جينا مع حبيب الحاج محمد وسيم ونيس ونيس، نفرحوا معاه من نجاحه brevet بمعدل ما شاء الله جيد ان شاء الله، فوق جيد يعني فوق جيد ان شاء الله، ان شاء الله الباك ان شاء الله، ان شاء الله نمشي للباك ان شاء الله، ان شاء الله تفصوله ان شاء الله تفصوله c'est bon وبارك عليك 8 راح عليك. الفرحة مع ونيس ونتمنى له النجاح في الدراسة وفي مجال ونيس على ال brevet تاعك. هادو ونيس بحر brevet.